Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اليوم je vais vous présenter un cours على le bilan comptable. خلال هذا لو كور غادي نعرفوا شنو هو لو بيلون، علاش الشركه كدير لو بيلون، شنو هي لا ستركتور ديالو ومناش كيتكون، وغادي نهضروا على لو فونكسيونمون ديال شاك كلاس اللي كاينه في لو بيلون. كذلك غادي نهضروا على لو بلون كونطابل ماروكان، وفي الاخير ديال لا فيديو غادي نهضروا على النقط الاساسيه اللي خاصكم تبقاو عاقلين عليها باش تكونوا استفدتوا مزيان من هذا لو كور. دونك نبداو على بركه الله. دونك كيف ما كنشوفوا هنايا لو بيلون كيكون عباره عن جدول مقسم لدو بارتي، سيل دو باسيف اللي على اليمين و سيل دو لاكتيف اللي على اليسار. دونك غنزيدو نشرحوا le bilan à travers cette définition. Le bilan d'une entreprise est un tableau qui montre sa situation patrimoniale à un instant donné. Dans la partie gauche du bilan, on trouve ce que l'entreprise possède, appelé actif ou bien emploi. Et dans la partie droite du bilan, on trouve le passif, ça veut dire les ressources de l'entreprise. Donc نزيدو نبسطو هاد لا ديفينيسيون اكثر. لو بيلون هو واحد الصوره اللي كتبين لنا الحاله الماديه ديال واحد الشركه في وقت معين خلال السنه، اي راس المال اللي عندها، فاش خسرت الفلوس هاد الشركه، منين جابت الفلوس الى اخره. هاد الجدول اولا لو بيلون كيتقسم لجوج جهات، جهه اليمين واللي كتسمى لو باسيف او لي ريسورس اللي كتعني المصادر، اي مصادر هاد الشركه، مثلا راس المال هو المصدر الرئيسي لخلق اي شركه. وفي الجهه الثانيه اللي على اليسار كنلقاو فيها لاكتيف او لي زومبلوا اللي هي النفقات ديال هاد الشركه. مثلا فاش كتخسر الفلوس هاد الشركه، واش في شراء السلع ولا شراء المواد الاوليه للانتاج. فوالا هذا هو الشرح ديال لو بيلون. دونك من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون غادي ننتقلوا للسؤال الثاني واللي هو علاش الشركه كدير هاد لو بيلون. Donc pourquoi fait-on un bilan comptable? L'établissement d'un bilan comptable permet de connaître la situation financière de son entreprise, de l'évaluer et de déterminer sa solvabilité. Le bilan est un support de communication pour les actionnaires qui ont une idée précise de la performance de l'entreprise. Les mesures votées lors des conseils d'administration s'appuient sur l'analyse de ce document. Les partenaires commerciaux, ils veulent également vérifier la bonne santé de l'entreprise avec laquelle ils vont travailler avant de conclure un partenariat. Donc, اشنو كيعني هادشي؟ هادشي كيبين لنا الاسباب اللي كتخلي الشركه دير لو بيلون. من الاسباب الرئيسيه هو ان هاد الشركه محتاجه لا جيستيون ديال الشركه ديالها او التدبير المعقل للشركه، بحيث انها خاصها تراقب وتكلاسيفي بانتظام المصادر والنفقات ديالها باش تعرف في الاخر العام واش الانتاجيه ديالها كانت مربحه ولا العكس. ومن الاسباب الاساسيه ايضا هو انه لو بيلون كيلعب دور وثيقه اللي كتزيد الثقه عند الشركاء وحاملين الاسهم ديال الشركه اللي كيقدروا يعرفوا الحاله الماديه ديالها عن طريق هاد لو بيلون. وكمثال ايضا هو انه الشركه بالتعامل ديالها مع الابناك كيخصها تصرح بهاد لو بيلون ديالها باش البنك يتخذ القرار واش يمولها في حاله هاد الشركه الا بغات تاخذ كريدي من عند البنكه. دونك باش نزيدو نفهمو هادشي كتر غادي نديرو واحد ليلوستراسيون. دونك فوالا كيف ما كنشوفو هنايا على اليمين عندنا لو بيلون ستركتوري وعلى اليسار عندنا واحد المثال ديال شركه معينه. دونك غادي نركزو على لو بيلون ولا ستركتور ديالو. دونك لا لاحظتو مزيان غادي يبان لكم في لو بيلون فيه واحد الارقام 1 2 3 4 و5. دونك الجهه ديال الباسيف فيها 1 4 5 والجهه ديال لاكتيف 2 3 5. Donc le financement permanent, l'actif immobilisé, l'actif circulant ou le passif circulant ou le trésorerie actif et la trésorerie passive. Donc هاد الأرقام ce sont des classes de bilan اللي كيكونوا structurés على حساب le plan comptable général marocain اللي كيكون مكون من 8 لي كلاس. مي في الحالة ديال البيلون كيكونوا فيه غير 5 لي كلاس اللي هما le financement permanent, l'actif immobilisé jusqu'à la trésorerie active et la trésorerie passive. Donc هنايا غادي نعرفوا بكل كلاس شنا هي وشنا هو الفونكسيونمون ديالها. دونك غادي نبداو بجهه لو باسيف. دونك بلا كلاس 1 اللي هي لو فينانسمون بيرمانون اللي كتعني التمويل الدائم، يعني المصادر اللي غتمول بها الشركه راسها، كمثال راس المال اللي هو
اول حاجه كيجيبها شي واحد باش يكريي اون انتربريز، باش يكريي الشركه، ولا لي زومبران ايضا شي واحد اللي بغى يكريي الشركه يقدر يتسلف باش يكريي هاد الشركه. دونك ابخي لا كلاس لو فينانسمون بيرمانون كنلقاو في الجهه ديال لاكتيف ايموبيليزي اللي كاين في لا كلاس 2، وكيكونوا فيه النفقات ديال الشركه للمده ديالها اكثر من عام. داكشي علاش كيتسمى بايموبيليزاسيون، يعني ثابت، شي حاجه اللي ثابته ايموبيل، والمده كتكون اكثر من سنه. كمثال باغ اكزومبل ان ماتيريال دو برودكسيون ولا قطعه ارض ان تيران. ابخي لاكتيف ايموبيليزي كنلقاو لاكتيف سيركولون، واللي غير من السميه ديالو سيركولون سافدير شي حاجه اللي المده ديالها قل من عام، يعني شي حاجه اللي كتبقى تدور لينا وسط الشركه. باغ اكزومبل لي ستوك، لو ستوك دو مارشانديز اللي هي السلعه. اذا السلعه في الشركه كتكون دائما داخله خارجه. دونك ابخي لاكتيف سيركولون كنلقاو في لو باسيف سيركولون اللي كيكون فيه الديون اللي على الشركه اللي خاصها تخلصها. دونك اي ابخي كنلقاو لا تريزوري اكتيف اي لا تريزوري باسيف اللي هي عباره عن الخزينه ديال الشركه، شحال عندها في لا بنك وشحال عندها في لاكيس وشحال عليها في لا بنك وشحال عليها في لاكيس. دونك ابخي ما شفنا لا ديفينيسيون ديال لو بيلون ولا ستركتور ديال لو بيلون، غادي ندوزو النقاط الاساسيه اللي خصكم تعقلوا عليها باش تكونوا فهمتوا مزيان هاد لو كور. À retenir, le bilan d'une entreprise est un tableau qui montre sa situation patrimoniale à un instant donné. Le bilan se compose de deux parties, celle du droite appelée passif et du gauche appelée actif. Le bilan se compose de 5 classes. Le financement permanent, l'actif immobilisé, l'actif circulant, le passif circulant, et trésorerie actif et la trésorerie passive. Où il a la liaison ما بين هاد لي كلاس من الباسيف حتى لاكتيف، ça veut dire classe 1 2 3 4 5 كيعطينا هاد الرقم ديال 5. دونك هادي غير واحد لاستيوس باش تعقلوا على شاك كلاس فين كاينه. دونك وبهذا غادي نكون وصلنا لنهايه لا فيديو، وشكرا على تتبعكم لهاد لا فيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا. دونك الى عندكم دي كيسيون خلوها لي في لي كومونتير، وشكرا وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح.